كيف يكون يا شيخ هجر القرآن، وما الأحكام المترتبة على هجر القرآن؟ قال الله جل وعلا: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وهجره أنواع: هجر الاستماع إليه، وهجر تدبره إذا سمعه، وهجر العمل به. والهجر معناه الترك، والرجز فاهجر. الرجز الأصنام، وهجرها تركها. فهجر القرآن يسبب قسوة القلوب. وأما تلاوة القرآن بحضور قلب فيسبب لين القلوب وخشوعها لله عز وجل.